السلام عليكم متبعات ديالي متبعين، لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كدايرين؟ في امان الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين وسلم تسليما. بناتي اليوم غادي ندير معكم نكور زعلوك. عندي هنايا مكوره فيها كيلو، ها هي مغسوله مقطعه ناضيه. اللي بغى يحكها يحكها الحكاكه الغليظة، واللي بغاها كيقطعها فوق الكراطه. هو راه كيطيب، راه ما يبقاش يبان قليل ودغيا كيهبط. عندي الثومه، المكوره كيبغي الثومه. عندي الربيع، انا غندير دابا شوية ونخلي عاوتاني حتى من بعد غنشحر وندير. عندي الكمون، عندي السودانية، تحميره، الملحة على حسب الذوق، تذوقوا حتى الحار اختياري. اييه باش اللهم تذوقوا ويجي حار. عندي مرشه الحك، معلقه ديال مرشه الحك، معلقه كبيرة. عندي الزيت، كاس مع مرش، كاس لاروب، كاس ديال الماء باش غادي يطيب، حيت هذا كاين اللي كيسلقو كاين اللي كيسلقو، كل واحد حر. انا غادي نحركو مزيان وغادي نديرو يطيب ونرجع معاكم. ماما راه غادي ديرو فوق العافية، وبالبوطه راه غدير هذا الكوكوط غدير فيها الصفاره، ضروري ديروا ليه الصفاره. ها انتم الماء درت ها كاس ديال الماء صغير صافي، متقووش ليه الماء حيت هو غير كيطيب وتي ما يطلقش الماء. يلا انا غنديرو يطيب ونرجع معاكم. بناتي هانتوما ها هو كيفاش داك الماء نشف منه. هانتوما دابا غتعطيه التحراك، راه طاب صافي. دابا غادي ندير شوية زيت العود، تقريبا واحد جوج معالق كبار مع زيت العود. غندير شوية الحامض مصير، بغيتو نتوما ديروا الحامض معصور ماشي مشكل. ها نزيد شوية الربيع صافي. دابا غادي نبقى نحركو بحال الزعلوك ديال الدجاج، بحال كتخليو يتقلى تشحر مزيان، تشحر مزيان. و déjà فاش حلاتو ماما راه ناشف من الماء، راه ما فيهش الماء نهائيا. ها نتوما شوف ما فيهش الماء نهائيا. المهم غادي تبقى يتشحر دابا، نقطع عليه البوطه العافية مهيله ونخليوه يتشحر حتى كيبان لكم الزعلوك بحال اللي بغا يبدا يتلصق في الطنجره صافي، وطفيو عليه صافي. بناتي ها نتوما الزعلوك ها هو طاب، الزعلوك ديال المكور، ديال المكور راه بنين وتذوقوه وعندك الساعة تفكروا. شوفوا على كل واحد كيقول كاين مكور ليشو، كل منطقة شنو تيقول، كل واحد كيقول لك، كاين كيقول لك الفدوش ولا مفدوش، كل واحد كيقول لك. المهم ها نتوما الزعلوك ها هو، ترافقوا معايا وكله معايا وجبة وزوين وصحي حتى هو. وهذا الشيء اللي قسم الله. شكرا وبارطاجيو وديروا j'aime ولا يخطيكم.